أهلا بكم. سنتحدث اليوم عن نجم البحر الريشي. هذا المخلوق يطلق عليه نجم البحر الريشي، ويوجد منه 2000 نوع مختلف. ونجم البحر من الحيوانات طويلة العمر، يصل عمره لنحو 35 عاما إلا القليل منهم. ولدى البعض منهم 10 أذرع و20 ذراعا و40 ذراعا، وعندما تنظر إليه من أعلى سيخيل لك أنك تنظر إلى نخلة. وتعيش معظمها في البحار الدافئة. وكلما قطع أحد أطراف هذا الكائن نبت مكانه ذراعا آخر. وبالرغم من أنه لا يحتوي على دماغ، إلا أنه يحتوي على جهاز عصبي مستقل. تعود التسمية إلى أنه يشبه النجم، وهو الأكثر انتشاراً بالمحيطات على مستوى العالم، ويعيش في المياه العميقة وبالأخص في المحيط الهادئ. قليل يعيش بالشاطئ الشرقي للبحر المتوسط والمحيط الأطلسي على عمق 1800 متر. ولا يراه أحد على السطح إلا إذا كان محظوظا. ويصل طول النجم إلى 70 سنتيمتر، وقطر أصغر نجم لا يتجاوز 2.5 سنتيمتر. أكبرها يصل قطره إلى 1 متر. يعيش البعض منها في مستعمرات بالقرب من الصخور التي تغطيها الطحالب. ويتغذى البعض على العوالق التي تلتصق بالأرجل، وكذلك الزعانف الموجودة على الأذرع. ويعمل المخاط المنتشر على سطح الحيوان من التقاطها ونقلها إلى الفم. ويتغذى على المحاريات لأنها بطيئة جدا في الحركة. خلق الله كل شيء لخدمة البشر، ولكل مخلوق فوائد وأضرار. ولكن مضار نجم البحر لا تذكر وتتمثل في أنه عند ملامسة نجم البحر لجسم الإنسان فإن جزءا من شوكه قد ينكسر في الجلد البشري ويسبب للشخص بعض الآلام. أما فوائده كثيرة ومتعددة، ومنها فبعض أجزائه تدخل في صناعة الأدوية والعقاقير الطبية التي تقي من الجلطات الدماغية وتعالجها، وهذا معروف باسم الصناعات الدوائية القائمة على المواد البيولوجية. وكذلك فهو يحمي الخلايا العصبية من نقص الأكسجين، وتساعد في بقائها حية وتساعد في نموها بسرعة. ويساعد نجم البحر في علاج الجلطات الدماغية، ويستفاد منه في زراعة المفاصل وبعض الأعضاء البشرية، ويساعد في علاج الربو وعلاج الإدمان من الكحوليات. وعلى الرغم من أن نجم البحر لا يحتوي على عيون، إلا أنه يستطيع التفرقة ما بين الضوء والظلام، والذي يجعله يشعر بالضوء هي البقعة العينية الموجودة بنهاية كل ذراع. ولا يمتلك نجم البحر الخياشيم ولا الزعانف، ولا يتحرك مثل الأسماك، لكن يعتمد على الأذرع البالغة 12 ذراعا بحد أقصى و5 أذرع بحد أدنى. ويعتمد على القدم الواقعة على الجانب البطني أو الجانب السفلي من الجسم في الحركة، إذ يزحف بواسطتهما تحت سطح المياه. ويعد من الحيوانات التي تشبه دولار الرمل وخيار البحر وقنفذ البحر في العديد من سلوكياته. والغريب أنه يحتوي على معدتين تعملان على هضم الطعام بصورة أسرع. فالأنثى تضع عددا كبيرا جدا من البيض يصل لنحو 1,000,000 بيضة خلال وقت قصير. والأغرب أنها تستطيع أن تغير جنسها في الوقت الذي تحدده. ويساعد الجلد الملون في الهروب من المهاجمين والصيادين والحيوانات التي تريد التهامهم. والآن أشكركم لحسن الاستماع، لكن لا تنسوا الاشتراك بالقناة وتفعيل الجرس دعما منكم لي وحتى يصلكم كل جديد. دمتم بخير.